Bonjour tout le monde. Je me présente tout d'abord. Comme Mademoiselle Salwa Kharratia. C'est ma première expérience في les vidéos. J'espère نكون خفيفة على قلوبكم وهادشي اللي غنقول يفيدكم. دونك لو سوجي اللي اختاريت اليوم هو ملي كنفقد الدافع ماشي في حياتي في ما جورني ديال انني نوض نقضي شي حاجه. دونك سي سا ان فيت لو سوجي ملي كتفقدي واحد الدافع اللي كي تو بوس ا فير او بلوتو ا رégler tes affaires que vous devez les régler au cours de la journée. Alors, انا اليوم je m'adresse surtout bien sûr للبنات كنهضر معاك انتي اللي tu restes presque toute la journée في le lit en train de soit واخده التليفون ديالك en train en fait de faire les réseaux sociaux من Facebook, Instagram, Snapchat, tu es en train de suivre les youtubeuses et les youtubeurs. Alors que عندك مليون الف حاجه خصك ديريها وكتقولي وبلاتي شويه نوض والله ما فيا ما نوض بلاتي واخا واحد شويه عرفتي شنو نتفرج غير في هادي ونوض. دونك كتبقاي والوقت كيمشي الوقت كيتسرق فريمون واحد الفينومين لان التليفون ولي ريزو كي ابسوربي لينا لو طون ديالنا بواحد لا مانيير اللي ما كنحسوش بها بواحد لا كادونس اللي فريمون انورم. Donc, ou bien que tu restes juste devant la télévision en train de rien regarder, tu regardes rien du tout, mais juste tu es allongé, tu es en train de regarder la télévision pour éviter à faire avec ce que tu dois faire. Alors انا غادي نهضر لكم بطريقه تجربتي الشخصيه. ما اوسي انا اوتون كو بحالي بحالكم ما اوسي انا تناخذ التليفون ديالي كنبقى من هادي لهادي والوقت كيدوز. جو بارل ان جينيرال كو سوا دابا في الكونفينمون او بيان في الايام العاديه لو ويكاند كندوز يمكن لا جورني جو في ريان دو تو الوغ كو عندي بزاف ديال الحوايج ما دار كنبقى نقول بلاتي شويه حتى نلقى راسي ما مرتاحاش او كور لو ويكاند باسكو كنبقى نعطل حتى تنديرها حتى لواحد الوقيته شويه معطله. بون بريف غادي نقول لكم واحد لاستوس اللي كنديرها انا pour éviter واحد شويه هادشي. دونك اون فوا جو مو كونت كو شو ان تران دو بيردر لو طون اول حاجه كندير هو انني كنطفي عليا داكشي كنقبض التليفون كنطفيه وكنحطو او بيان جو تنطفي التلفزيون وكنقز من بلاصتي. جو دي بيان كنقز باسكو كتكوني ديجا فواحد ليطا ديال الخمول والكسل وما خفياش وما قاداش. اون فوا كتقولي bon Salwa c'est le moment de réagir كنقز من بلاصتي باش كنعطي واحد لينيرجي لو كور ديالي لان عقلك تيكون اصلا ولا في الخمول وصافي il est en train de dormir donc il fait rien parce que كنقول لك des fois tu regardes rien dans la télévision ou quand même tu restes devant la télé. donc une fois كتوقف انا المهم الا عندك ما يدار وهادي دونك خاصك داكشي باغ اوردر دو بريوريتي. مي انا جو فو كونساي اللي عندكم لو طون اول حاجه ديرها هو على الاقل واحد entre 10 à 30 minutes ça dépend donc le temps que vous avez. دير واحد شويه الموسيقى فوالا تحرك في بلاصتك دير دي فوالا دي حركات بحال هكا نتبع كاين دي كورش دابا في لي ريزو نستغل هاد التليفون بوغ اون شوز اللي تنفعني انا. دونك نتحرك شي شويه اللي عندك الدروج نطلع ونهبط. المهم غير نحرك شي شويه لو كور ونعطي واحد شويه لينيرجي وسويي سور جوست ابري لو سبور كتعطيك واحد لينيرجي واحد لينيرجي فريمون انورم اللي كتخليك تقضي زعما لي شوز ديالك. ابري اش كدير باش ما طيحش عاوتاني في العكز وتقول وا شحال عندي ديال لي شوز افير وانا باش غنبدا واش هادي ولا هادي. انا جو فو دي كومون دي بحال كذب على راسك كذب على عقلك الباطن قول انا جو في فير جوست سا ou je vais faire ça dans 5 minutes pas plus. une fois تسالي 5 minutes انا جو نرجع لبلاصتي. et soyez sûr une fois غتبداو ونبدا بشي حاجه اللي سهله. donc انا le principe ديالي dans la vie je commence toujours par le plus simple et petit à petit je me suis le plus difficile excusez-moi. donc voilà كنبدا بداكشي ساهل باغ اكزامبل نطوي حويجاتي نقاد حويجاتي او كور لا سيمين في الايام العاديه ممكن نوجد حويجاتي باغ اكزامبل شنو غنلبس في لا سيمين شي حاجه اللي كتعجبني شي حاجه اللي كتموتيفيني. مثلا عندي الطياب وانا جو سوي فان الكوزينه ندخل نطيب شي حاجه فوالا كل وحده وشنو الميولات ديالها. دونك وكونوا اكيدين ان اون فوا كتبدا ثقوا بيا
ما كتهدايش، لان اصلا عطيتي لو كور ديالك واحد الانرجي، و فوالا تحركتي درتي شي حاجه اللي كتبغيها، تصنتي الموسيقى، تصنتي القران، تصنتي المهم كل وحده وعلاش كتبغي تحرك. دونك اون فوا كتبداي ما كتساليش، كل واحد على حساب جهدو. اون فوا كتسالي شغالاتك ولا كديري بعدا واحد الحويجات، كتنقصي عليك واحد الحويجات، سوي سور حتى لا جلستي كتحسي بواحد لا ساتيسفاكسيون بيرسونيل، كتقولي او موا راني ما ضيعتش الوقت، و تو ميريت انك تاخدي التليفون ديالك encore اون فوا. فهمتي؟ دونك ابخي ان شاء الله غنهضروا كومون بيان سور اورغانيزي دونك لا جورني، كومون فوالا دونك كومون فهمتي تحكمي شويه في هاد ليوتيليزاسيون ديال التليفون اللي ولا فريمون كيسرق لينا حياتنا. ولينا عايشين في واحد لو موند اللي هو فيرتوال، بريسك كدوزي لا جورني مع لي بيرسون ما كتهضريش معاهم، تي بارون تي زامي، كتمشي تلاقاي مع شي حد شحال هادي ما شفتيه، كل واحد قاب التليفون ديالو الوغ كو اوبارافون كنتو ما كتسكتوا شي من الهضره. دونك فريمون هاد التليفون سي اون بون ان فيت سي ذو حدين، شي حاجه مزيانه اللي كتونس، مي ان ميم طون كتقطع لي ريلاسيون ريال. دونك كيكون غير فيرتوال، مي في ليطا ريال تتحيد حتى لا كومونيكاسيون، بنادم كيولي اكرو سون تليفون وكيضيع لك وقتك، كيحيد لك حتى لي زانفي كو تو افي اوبارافون. واحد اللي كيكون عنده كيقرا ولا هادي كيولي غير في التليفون، نشوف هاد الفيديو بلاتي نشوف هادي بلاتي نشوف ندخل نتبع هاد اليوتيوبرز هاد لانفلونسوز. فريمون كيسرق لينا حياتنا ما كنحسوش بيه، وكيخلي لك حتى لو طون ملي كتجلس بوحديتك، لو طون اللي كتجلس بوحديتك كتقول انا جي با دو بيرسون ا كوتي دو موا. علاش؟ باسكو تو تو سامبلومون لو طون اللي غدير فيه دي ريلاسيون، ولا غدير تعرف فيه على الناس، ولا غتهضر معاه، ولا غتونغيشي تي زيدي، كتكون داير عقلك في واحد البوز، و tu es en train juste de regarder pour regarder شي حاجه ديبيل، mais tu es en train de regarder puisque tout le monde le regarde, ou tout le monde le partage sur un réseau bien déterminé, et voilà, donc tu le suis sans penser, sans donner ton avis, ainsi de suite. Donc c'est un sujet très important à traiter. Bien sûr comme Inch'Allah, donc chaque fois bien évidemment je vais traiter bien sûr ce genre de vidéo. Et voilà, donc c'était tout pour aujourd'hui. Je vous remercie beaucoup pour le temps que vous m'avez accordé, et j'espère نكون فتكم بشي حاجة. Je vous dis à très très bientôt, et voilà, à très bientôt, merci beaucoup.